ثانيا، راهو مش كان الجزائر برك، المغرب خذيت فندق كامل اسمه l'hôtel Sofia de San Pedro، خذيته بكل privé، حتى البحر ولا معناها كل ما يدخل حتى فريق هيثم عبيد هذا، سان بيدرو، فريق هيثم عبيد. هذا يا سيدي ملك مغربيه، l'hôtel هذا ملك مغربية عايشه في الكوت ديفوار، عندها 30 سنه. يعني جاوا l'hôtel خويا، كل شيء، حتى les cuisiniers هما يجيبوا المغاربه. فلوس اكثر منك. حتى البحر نتاعو ما حتى حد ما يعوم فيه. عندهم فلوس اكثر من الجزائر والمغرب. الناس عندهم تمويل حكومي ياتي مباشرة الى الجامعة الملكية المغربية والاتحاد الجزائري لكرة القدم. المغربيه. كابتن، باش نحكيو على كان الكوت ديفوار 2023+1 اللي تنطلق في شهر جانفي القادم ان شاء الله، نهار 13 جانفي، تستمر حتى 11 جانفي، حتى 11 فيفري، donc تقريبا شهر في الكوت ديفوار. سخط كبير من منتخبات المشاركة في كاس افريقيا للامم حول الاقامة في القرية الافريقية المخصصة للحدث، واغلب المنتخبات مشات شافت وتله، مشات شافت وتله البرة بعيد على القرية المخصصة لإقامة المنتخبات، يعني نقائص فيما يخص الإقامة في الكوت ديفوار محمد. بالضبط امين، surtout على مستوى ال logistique، لانه هذه ماهيش العاب اولمبيه ولا العاب افريقية اللي الاهداف نتاعها الالعاب الاولمبية ولا الالعاب الافريقيه، à part la compétition، هي يعني علاقات بين الوفود وبين البلدان. هوني Coupe d'Afrique معناها كل منتخب، surtout المنتخبات الكبيره، نعرفوا كيفاش يحضروا، نعرفوا كيفاش السرية تكون موجودة على مكان الاقامة اللي تكون فيه les salles de soins، يكون فيه les salles de réunion، اللي يكون فيه les restaurants privatifs. ما تنجمش انت تجيب منتخبات كبيرة باش تلعب في وسط compétition مهمة جدا للمنتخبات وللجامعات وللبلدان، تسكنهم الكل مع بعضهم ويكون فما restaurant معناها collectif ولا salle de réunion. رياضة مدرسيه. بالضبط، ومعناها بالوقت وانت تقعد تستنى المنتخب هذاك وقتاش يكمل باش تدخل انت. الامور هذه مستحيل يقبلوها المنتخبات، وشفنا المنتخب الجزائري اول منتخب اللي هو مشى غادي sur place، خاطر نعرف بالماضي ديما ديما يحب السرية ويحب يحضر عنده الحق. كل الظروف معناها الممتازة للجوارات نتاعو. متوقع هذا كابتن، متوقع. متوقع، هي كارثه. معناها ملاحظة قبيلة سمعتها مع عند واحد. استعملتها برشا مرات كلمة كارثة كابتن. أه؟ استعملتها برشا مرات، اكثر من مره. فما كوارث طبيعية وكوارث، فما برشا كوارث، برشا عايشين معاهم كابتن. يلا كابتن. فهمتني؟ والله شوف زيد كي تهزني الموضوع كنت رجع. والله انت تحب تحكي في المواضيع هذه. معناها قلنا على l'hébergement، يقول لك تمشي l'hôtel. L'hôtel شي نشوف فيه نلقاه من 150، هذا l'hôtel الباهي، l'hôtel اللي فهمتي à la portée، من 150 دينار الليلة ل 204. بدينار انت؟ 30، ما من ال CFA عملتها من الدينار. هي حكاية فارغه. لا. اما في ال Coupe d'Afrique. لا، 310، واحد supporter ماشي باش يتفرج، شو 310 بخلاف الماكلة ما ياكلش ليله، ليلة يا كابتن، ليله. ال moyenne كابتن 150 اورو. في لا تي معناها لازم عندك برشا فلوس، وراهو ماهيش كما قال واحد، قال معناها les supporters seront mieux logés que les joueurs، فهمتني؟ ثانيا، راهو مش كان الجزائر برك، المغرب خذيت فندق كامل اسمه l'hôtel Sofia de San Pedro، خذيته بكل privé، حتى البحر ولا معناها كل ما يدخل حتى فريق هيثم عبيد هذا، سان بيدرو، فريق هيثم عبيد. هذا يا سيدي ملك مغربيه، l'hôtel هذا ملك مغربية عايشه في الكوت ديفوار، عندها 30 سنه. يعني جاوا l'hôtel خويا، كل شيء، حتى les cuisiniers هما يجيبوا المغاربه، ولا معناها المغرب معناها كاينها معناها ارض من المغرب في الكوت ديفوار. من الناس تخمم هكا. Bon، بعديش تقولوا كيفاش هذوما يحطوا de leur côté، من جانبهم، كل وسائل النجاح، وبعد النجاح يجي ما يجيش. ولكن كما الجزائر توا قلت انت راهو خذات اوتيل كامل على حسابها، il faut avoir beaucoup d'argent. نتصور تونس كيف كيف، ما الحقيقة ما عنديش المعلومه. اوتيل كامل ما نتصورش. لا، مستحيل. صعيب. معناتها اوتيل كامل. اوتيل كامل صعيب. معناه يتسكر l'hôtel، يقعد كاين انت على ال 50 40. Partie، جزء من النص. لا لا، الكل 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 privatisé. على فكرة كابتن، الجزائر حتى في مصر عملتها. شو الكل pour le Maroc. عندهم الامكانيات. كل المغرب الكل. عندهم فلوس اكثر منك. حتى البحر نتاعو ما حتى حد ما يعوم فيه. عندهم فلوس اكثر من الجزائر والمغرب. الناس عندهم تمويل حكومي ياتي مباشرة الى الجامعة الملكية المغربية والاتحاد الجزائري لكرة القدم.